عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد، واليوم معنا سوزوكي سيلاريو. الفيرسيون دي ماهيش بوبيلير، اما باش نحكي في الفيديو متاعنا على ديفيرونس ما بينها هي والفيرسيون بوبيلير. دونك كانك اول مرة تتفرج في الفيديو تنساش تعمل لنا ابوني وتخلينا لايك في الكومنتير وتعمل لنا جيم. بالبرة سوزوكي سيلاريو العادية وسوزوكي سيلاريو بوبيلير ما فيهم حتى فرق، يعني انت كي ترى الكهرباء ما تنجمش تعرف اسكو هي بوبيلير ولا عادية كيف. وفريمون اللون اللي معنا اليوم على الاخر مزيان، وخاصة الباراشوك نفس لون الكهرباء، وضربات لكح المعالين الكروم فريمون حاجة مزيانة. حتى بالريتروفيزور نلقاهم بنفس لون الكهرباء. وتوا باش نحكيو على لي جونت. باهي لي جونت تاع سوزوكي العادية سوليريو تجينا اون الومنيوم 14 بوس، اما الفيرسيون بوبيلير تلقاهم 14 بوس مي مع كاش بلاستيك تحطو هكاكا. ولي ديمونسيون تلقاهم في الديسكريبسيون، اما لي دو موديل عندهم نفس الديمونسيون. ومن تالي فماش حاجة سبيسيال، عنا باراشوك نفس لون الكهرباء كالعادة، وعنا لافو فما ضوء ستوب وواحد مارشا كليونتون عادي. ومن تالي معناش لي كابتور، خسارة كان جاو فيها كابتور فريمون زيدها حاجة على البوبولير. تقول له عندي كهرباء سيلاريو فيرسيون عادية فيها كابتورات، من تالك الكهرباء كل توا ولاو فيها كابتورات، علاش ما عادوش فيها كابتورات صح؟ فازتها سوزوكي لهنا. عنا في كلاس من تالي. او على ذكر السيارات الشعبية، عنا بلاي ليست كاملة فيها لي موديل اللي احنا صورناهم. كان انت تحب تمشي تعمل عليهم طلع تخرج لك نوتيفيكاسيون توا برا مشي تفرج فيهم، مي بيان سور بعد ما تكمل الفيديو. دونك توا نجيو جهة الباب. عنا 4 فيتر الكتريك كوتي كوندكتور بركة اوتوماتيك، وهذا يريغلو بها لي روتروفيزور. فريمون الباب بلاستيك مي باهي. لاسباس دو رونجمون ما يهزش زابو زمان تاع التليفون على جنب ولا بورتفوي تحطها غاديكا ولا حكاية. وتوا نجيو جهة الباساجي باش نحكيو شوية على تابلو دبور. عنا هذه نتاع كليماتيزور الداخل في وسط التابلو دبور، حاجة مزيانة ماهيش خارجة لبرا. وعنا المقسومة التابلو دبور نحسوها مقسومة على زوز هكا. وعنا البوتاغون بيسباس عادي باش كبير برشا باش ما فيهاش مانيوال كالعادة. دي الكروم تاع البواني باش يتكسر اللون. وعنا بافل باهي. عنا هنا حاجة نلاحظوها اللي هي الكراسي كرام نحسوهم تاع الكلاس عرفتك الفاصون كلهم جهة واحدة، يعني مش مقسومة الراس وحده واللوطاني كل وحده. بريما دي نصور من تالي تنجم تعمل مشكلة اللي يركبوا من تالي باش ما يراوش قدام. وتاجينا بارتي تلاني به هنا السباس كهرباء في الطاية ذا ما نجموش نطلبوا منها هكا سباس كبير، مي مقبول. السباس التلاني فريمون عاس ما ركبت فيه انا حسيته مقبول على الاخر. ونجيو هنا على بورت كوبري كوا ونجم نحط فيها دبوزة صغيرة فريمون خير من البابين القدامين. وهنا هنا وتوا باش نحكيو على سيكوريتي في السوزوكي سيلاريو. عنا ابياس وديزارباغ فرونتو لهذا نيفو تاع سيكوريتي هو بيدو موجود في السيلاريو بوبولير، ما فما حتى فرق. وهنا عنا مراية ودا الضوء تاعنا وكاو احمر ولا اصفر بلوتو. وهنا معناش مراية، هذه حاجة خايبة. حبيت تكون فما مراية غاديكا خاطر يلزم مراية غاديكا، حاجة عادية فريمون مراية غاديكا، يعني العباد الكل تسحق، يعني منعرفش انا هذا رأيي الشخصي. وهذا المفتاح تاع سوزوكي سيلاريو. والله الحق نتاع ربي انا كي جربت سوزوكي ارتيغا المفتاح نتاعها مزيان على الاخر. كان تحب تمشي تعمل طلع على السيم تاع سوزوكي ارتيغا باش تخرج لك نوتيفيكاسيون تاعو باش تتفرج فيه. مي بيان سور بعد ما تكمل الفيديو. شو لاحظوا عندنا كروم في لي كونتور، وعندنا في الفولون، زاد عندنا في الكونسول سنترال كيف معنا في ليزيغاتور تاع كليماتيزور. باهي كي نجيو لهنا نلقاو لي فاصون لايك ترى تحسها مزيانه، يعني كيفاش منظمين هما كايم عليها كورسيل محطوطين والاكران صغير. مي الحاجه الخايبه ما عجبنيش لونه برتقالي، كان جاي ابيض. انا واحد من الناس نحب اللون ابيض. باهي دونك شنو نكملوا. باهي عندنا راكورسي اف ام واي ميديا، وهذه باش نزيدوا بها صوت. وعندنا 1 2 3 باش نحطوا بها الفريكونس تاع الراديو، وهذه نبدلوا الفريكونس والريشيرش عامل لنا، وهذه نبدلوا بها زاد الفريكونس دوره، وهذه باش نزيدوا بها الفوليوم. توا نهبطوا اللوطه الكليماتيزور. عندنا هنا مانويل. باهي في سوزوكي سيلاريو وهي البوبولير وذيا الكليماتيزور هو بيدو مانويل. به مي فما فرق صغير في الاوتو راديو اللي هي سوزوكي العاديه تزيد على البوبولير بالبلوتوث برك. به عندنا بلوتوث ووكس ويو اس بي، اما في البوبولير ما فما كان يو اس بي ووكس. وزاد سيلاريو تزيد بالبريز 12 فولت. من سباس صغير نجم نحطو فيه التليفون. او بيان سور فيرسيون معنا بوت اوتوماتيك بي في ا.
من هنا عجبتني فازت لي كونتور، عنا واحدة كبيرة متاع لي فيتيس كيلومتر قداش تجري، وعنا واحدة متاع الار بي ام صغيرة، وعنا اكران صغير هاكا فيه باش يعطينا لي رابور ار ان دو متاع البواد، كل ما تبدل بواد راه غاديكا فين يذكرك. في حاجة ما عجبتنيش اللون البرتقالي، كانش ابيض وعلى احمر مع ترى جا ازين ب100 الف مرة. باش نجيو لهنا عنا كومودو فولا دي نزيدو في الصوت ونقصو نبدلو في التراك قصو والموت، وذايا فما فرق اللي في السوزوكي بوبولير ما عناش كومودو فولون هكا باهي. عنا هنا باش نحلو بيه لونتي برويار وسباس نطفي السالف كي نبداو رايحين في الاوتوروت ولا حكاية، ولي فيتر اوتوماتيك كيف ما قلنا اول فيديو. عجبوني ضم ولا يعجبوني مزيانين على الاخر. نظرة عامة للتابلو بورد تحسو مزيان مش خايف حتى طرف، والبوتاغون مرة اخرى راوها طايب باهي على الاخر. وعنا دو بورت قبلي لهنا، وعنا باش نهزو نعلقو على التليفون كاو. وتوا باش نجيو للكوفر سيدي. كيف ما قلت لكم مرة أخرى نعاود، ما فما حتى فرق كوتيس كاباسيتي نتاع كوفر، خاطر عنا في سوزوكي سيلاريو وسوزوكي سيلاريو بوبيلار عندهم نفس الكاباسيتي اللي هي 254 إيترا، اللي هي أقل بإيترا ملكية بيكانتو جي تي لاين. أو شو خرج لكم اللين فوق مشيو تفرجوا في الاسم تاع كيا بيكانتو جي تي لاين، زاد هي بوت اوتوماتيك بي. وتوا باش نحكيو على الموتور. السيدي ما فماش فرق ما بين البوبولار والعادية. دونك عندنا موتور 3 سيلندر ايسونس 4 شوفو 90 نيوتن متر 3500 طول بار مينوت و 998 سنتيمتر كيب، يعني 1 لتر. دونك يا جماعة كان عجبكم الفيديو بالطبيعة متنساوش تعطيونا رايكم في كومنتار وتخليونا لايك، وتنساوش اهم حاجة تعملونا ابوني للشانل.